الفيديو هذا عبارة عن مفردات. الشخص الأعزب بقول عليه ليدش. إذا لقى شريك حياته وارتبط فيه بصير اسمه فجيبن يعني مرتبط. إذا تزوج هو وهذا الشخص بصير اسمهم فهايغاتت متزوجين. إذا انفصلوا عن بعض بصير اسمهم جشيدن منفصلين قضائيا. والفعل هو زيش شايدن لاسن يعني يفصل نفسه أمام القضاء. طيب إذا هدول الشخصين كانوا مرتبطين مع بعض بدون عقد زواج الفعل هو تسوزام زاين يعني يكونوا مع بعض. بتسألهم زايت ihr verheiratet انتم متزوجين بيجاوبوك nein wir sind nur zusammen. طيب هدول الشخصين إذا انفصلوا عن بعض اللي ما في بيناتهم عقد زواج بصير اسمهم getrennt والفعل هو sich trennen. بالماضي بيقول لك wir haben uns getrennt يعني انفصلنا عن بعض. طيب إذا الزوج توفت زوجته أو الزوجة توفى زوجها شو بصير اسمه الشخص؟ بصير اسمه ففيتفت يعني أرمل. ففيتفت هي صفة أما الاسم منها فهو فيتفة للأنثى وفيتفا للذكر. طيب إذا بدي أقول هو أصبح أرمل بستخدم الفعل zurückbleiben. بقول لك er ist als Witwer zurückgeblieben يعني هو أصبح أرمل أو sie ist als Witwe zurückgeblieben يعني هي أصبحت أرملة.